السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، كيف حالكم أصدقائي متابعين قناة فيوتشر كوين وقناة بيتسي وورلد لعالم بيتكوين؟ فيديو جديد على قناتنا، قناة مهتمة بآخر أخبار العملات الرقمية. طبعا أصدقائي بهالفيديو رح أتكلم عن آخر أخبار عملة تيرا لونا كلاسيك. طبعا رح نتكلم عن دعم دوكوان لهاي العملة. قبل ما نبلش الفيديو أصدقائي بتمنى تضغط على زر ال like، تشترك بالقناة، تفعل زر الجرس حتى يوصلك كل جديد في عالم العملات الرقمية. وطبعا لا تنسى تنضم لقناتنا على التليجرام، راح اترك لك الرابط اسفل الفيديو، والرابط موجود ايضا في banner القناة، وراح اترك لك في الرابط قناة الواتساب اسفل الفيديو. خليكم معنا اصدقائي لبعد ال intro. طبعا اصدقائي الخبر الاول من منصة باينانس. طبعا اصدقائي منصة باينانس عملت تصويت للعملات الأكبر مجتمع، يعني لحتى يعرفوا أي عملة عندها مجتمع أكبر. وفازت عملة تيرا لونا كلاسيك بالمركز الأول بإجمالي عدد أصوات 36 ألف صوت على عملة تيرا لونا كلاسيك. لهيك صارت عملة تيرا لونا كلاسيك أكبر عملة من حيث المجتمع. طبعا الخبر الثاني من دوكوان، أعلن دوكوان عن دعمه لعملة تيرا لونا كلاسيك في تغريدة نشر على تويتر كتب فيها yes yes لونا كلاسيك supported، يعني نعم لدعم عملة لونا كلاسيك. أما الخبر الثالث أصدقائي هو يوم الاثنين هو موعد إضافة عملة تيرا لونا كلاسيك على منصة باينانس USA أو على منصة باينانس الأمريكية. طبعا منصة باينانس الأمريكية بتحتوي على عدد قليل من العملات ذات المشروع القوي والعملات المضمونة. طبعا إضافة عملة تيرا لونا كلاسيك هو خبر إيجابي جدا على عملة تيرا لونا كلاسيك. وطبعا عندي ارتفاع واضح ب volume عملة تيرا لونا كلاسيك حسب العمليات الحسابية، فعدد القطع المحروقة بداية الشهر القادم يوم 2/12/2022 راح تفوق ال5 مليار قطعة حرق. لهيك نحن بانتظار عملية الحرق، باقي تقريبا 10 أيام لحرق عملة تيرا لونا كلاسيك من منصة باينانس. طبعا كنا نحرق من عملة تيرا لونا كلاسيك كل أسبوع، لكن عملية الحرق الأخيرة راح تطول مدة شهر، يعني راح يحسبوا ال volume على العملة وراح ياخذوا نسبة الضريبة لمدة شهر كامل، وبعدها يتم الحرق دفعة واحدة. لهيك بنتوقع يصير ارتفاع بعملة تيرا لونا كلاسيك قبل عملية الحرق. قبل عملية الحرق راح نشهد ارتفاع بعملة تيرا لونا كلاسيك. عندي ارتفاع حالي للعملة بنسبة تقريبا من 3 إلى 4%. دخلنا صفقات مضاربة على قناة ال VIP بعملة الدوج كوين وعملة تشيليز. لهيك أصدقائي حاليا عندي ارتفاع كبير وعندي مرابح ممتازة جدا فاقت 200% إلى حد الآن. أصدقائي نكون وصلنا لنهاية الفيديو، بتمنى الفيديو يكون نال إعجابك. لا تنسى تشترك بالقناة، تفعل زر الجرس، تضغط على ال like حتى يوصلك كل جديد في عالم العملات الرقمية. مع السلامة ودمتم بخير.